يلا ارجع يا ولد. هاي السيارة مال الجيش حاليا احنا على الجسر القديم. زين يقول تحترق الفلوجة، يقول تحترق الفلوجة ما رجع الدورية مالتي. هذا ضابط حدث يتحدى الدولة هنا ويتحدى القانون. زين يلا يلا. يلا يا ولد يا ولد ارجع ارجع، ترى تتأذى ما يوقف لك والله، والله ما يوقف لك، ارجع. وين كنت؟ وين كنت المرور؟ وين كنت قدامنا؟ مو كنت بالبيت البيت؟ ولا لا تغلط لا تتجاوز، احنا مو جبناء. سمعت؟ دير بالك تقول جبناء، والله ماكو جبان غيرك يا قشمر يا قشمر يا قشمر. والله ودي الا ودي قائد عمليات هذا التصوير. اذا ما وديت قائد عمليات بالك.